بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نتعلم كيف نشغل الأوديو داخل الويب سايت. بالبداية أنشأت لك فولدر 28 أوديو، بداخله فولدر أوديو. داخل هذا الفولدر في عندك أوديو صوت. الصوت هو عبارة عن MP3. في عدة أنواع من أنواع الأصوات، زي مثلا واب، ممكن تنزلها كمان من أي موقع، لكن أنا نزلت لك صوت من نوع MP3. داخل ملف الindex.html في عندنا body وفي عندنا main. داخل المين في عندنا audio تاج اسمه audio، وفي عندي السورس. بتوقع فكرة السورس صارت واضحة. الفكرة منها إني أنا بدي أضيف هون الباث المتعلق في الأوديو. أول إشي رح نكبس دوت فورورد سلاش، بعدين أروح على فولدر الأوديو، بعدين فورورد سلاش واختار الميوزك اللي هي الأوديو. طيب تمام، تعال نسيب ونشوف النتيجة. هاي جو لايف. أول إشي انتبهنا إنه عندي الصفحة فاضية. هون بحكي لك إنه لازم نضيف اتريبيوت اسمها كنترول سيف، وتعال نشوف النتيجة. ممتاز، مباشرة ظاهر لي التحكم في الأوديو، زي مثلا أشغل الصوت، أكتم الصوت، وفي عندي هنا خيارات اللي ممكن أسرع فيها الصوت. تعال نشغل الصوت مع بعض. ممكن ما تسمع الصوت إذا كان عليه كوبي رايت، فراح أشيل الصوت، لكن الصوت شغال معك 100%. طيب إيش في كمان خصائص ممكن نضيفها إحنا على الأوديو، زي مثلا لوب. إيش فكرة اللوب؟ فكرة اللوب لما الموسيقى توصل للنهاية ترجع تشتغل لحالها. تعال نشوف كيف. بدي أوديها للنهاية بالضبط، رجعت اشتغلت لحالها. هي هاي فكرة اللوب. طب في كمان عندنا اتريبيوت اسمها muted. الهدف منها إنه يكون عندك الصوت مكتوم. طلع كيف؟ شغل، مش راح يظهر عندك الصوت لأنه أنت عامل ميوت. أتوقع الفكرة صارت واضحة، فكرة الميوتد. وآخر اتريبيوت عندي إياها وهي أوتو بلاي. الأوتو بلاي ما بتشتغل على جوجل كروم. إيش فكرة الأوتو بلاي؟ قام تشغل الموقع أو الويب سايت بيشتغل معك الصوت بشكل مباشر. فممكن إحنا نطبق الأوتو بلاي مثلا على الإيدج في الويندوز، على السفاري في الماك. لكن في نقطة مهمة، إحنا هسه ب 2022، ممكن مثلا بعد سنة سنتين ثلاث تصير الأوتو بلاي سبورت على جوجل كروم. تعال نتست عليها. هاي الصوت مش شغال، واقف. هنعمل ريفرش. هاي الصوت واقف مش شغال لحاله. شو راح أسوي؟ بدي أروح على الإندكس، رايت كليك، ريفير، إن فايندر. في الويندوز راح تلاقيها إكسبلور إن فولدر. إكسبلور إن فولدر مباشرة راح تعطيني مكان تخزين الملف. على الindex.html رايت كليك وأوبن وذ. أنا عشان جهازي ماك ففي عندي سفاري. أنت حتلاقي عندك في الويندوز الإيدج. اكبس على السفاري أو الإيدج، وين المفروض إنه يشتغل الصوت بشكل مباشر. ليش ما اشتغل؟ لأني أنا حاط هنا ميوتد بالصوت. سيف وتعال نشوف النتيجة. رايت كليك اوبن وذ سفاري. أتوقع الفكرة صارت واضحة. تعال هسه نحكي على آخر نقطة عندي إياها في الأوديو، وهي السورس. شو فكرة السورس؟ في عندنا تاج داخل الأوديو يسموها سورس. فكرة السورس، لو أنا عندي أكثر من ملف نفس الموسيقى، كيف يعني؟ اتفقنا إنه الأوديو في له عدة أنواع. خلينا نحكي أشهرها MP3، وفي عندنا الواب. في بعض المتصفحات ما بتشغل مثلا MP3، لكن الحكي مش صحيح. كل المتصفحات هتشتغل عليها support MP3. فهنا فكرة السورس انك انت مثلا ممكن تضيف، طلع كيف سورس، تشطب السورس من فوق كنترول اكس، هاي كنترول في. مثلا انا بحكي له هنا انه اوديو هاي MP3، وفي كمان عندي اياها هاي كوبي سريع، وبدي احكي له هون مثلا هاي نوعها واب. طبعا انت مش راح تلاقي الواب عندي في الاوديو، حاولت انزل لك اياها لكن مش مجانيه، مدفوعه. الام بي 3 كان مجاني. طيب شو الفكره؟ لو هسه مثلا رحت على جوجل كروم، افرض كمثال انه الام بي 3 مش مدعوم، ساعتها راح يشغل لك الواب. وضحت الفكره؟ يعني الثنتين نفس الموسيقى، لكن كل واحده إلها نوع مختلف. واحده ام بي 3 واحده واب،
وهون برجع أكد على النقطة إنه كل المتصفحات تدعم MP3، وبيضل في عندنا attribute اسمها type. هاي التايب هي عبارة عن ميمي تايب. إيش هاي فكرة الميمي تايب؟ تعال نعمل عليها سيرش مع بعض. هاي ميمي تايب، خلينا نحكي ليست. عندنا إياها أول واحدة ميمي تايب ليست. الميمي تايب ليست الهدف منها تعطيك نوع الملف اللي أنت مستخدمه. اعمل سيرش باستخدام كنترول F واكتب مثلا MP3. أنا كنت كاتب MP3 سابقا فراح جاب لي إياها. قال لي الميمي تايب إلها هي نوع الملف. تعمل كوبي زي هيك، نرجع للكود، نعمل كنترول V. أكيد طبعا حيكون التايب تحت نفس الإشي. كنترول C، كنترول V، سيف، وتعال نشوف النتيجة. ليش اشتغل؟ أنا حاط له هنا MP3 والجوجل كروم سبورت MP3. حبيت قبل ما تنتهي محاضرتنا اكتب لك الكومنت اللي فيها كل الاتريبيوت اللي راح نستخدمها، اللي هي كنترول ولوب واوتو بلاي وميوتد. أتمنى كانت المحاضرة سهلة وبسيطة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.